السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عاود عاود ها والديفو وين؟ شفتوا الديفو وين؟ الديفو كونها هذه تكسرت، ريتوها البولي هذه خاطر هي بولي يعني منيوم، وفي وسطها كيلومبرياج يعني كاوتشو والمنيوم، هي هذه تكسرت، هي اللي عامله الصوت. حركها هيك، حركها يمين ويسار. شفتوا الجي اللي فيها؟ شفتوا الجي اللي فيها؟ هذاك مناش الحس تسمعوا فيه. هذه لازم تغير، يعني اللي عنده كعب يبدل هذه وحدها، واللي ما يحبش يبدل الانترنتير كامل. الانترنتير اللي فكيناه منها نحطوا حاجه هنا باش ما يدور لنبي وندوروه شدك عليه. شفتوا كي تدور البولي وحدها من غير ما تدور لوحدها. شفتوها معناتها هيك، هذيك يصير لها تو السكره بدها تدور وحدها، فهمتني؟ هي ما لازمش تدور وحدها، لازم تكون كيما هذه. شفتوها هذه؟ هذه لازم تكون كيما هذه، كوانسي عليه هاك تدور كلها. كان كوانسي ما عادش نجم ندورها. شفتوا؟ كان هي كوانسي هو يشد الوحده هنا، ما عادش نجم ندورها هنا. شفتوا؟ ارجع هنا عليه. شفت هذه الدور كلها تو كي يشد هو تقعد ديما تدور. هذيك المشكله وين؟ هذه خاطر فيها كاوتشو كي يعمل كيلومبرياج، وتحت منها امبرياج نورمال كي البارويه اللي مغطيه، وهذه كيف هذه خربت يعني فزت، ما عادش فيها يعني. وهذه مثلا ما زالت باهي، ما زالت جديده لاباس عليها، يعني تتغير. هي مش متغيرش يعني وحدها، لكن بما ان عندنا الترناتير اخر ركبنا الترناتير اخر، فهمتوها؟ تتغير يعني مش مشكله. هذه العمليه علاش الصوت الموجود وشنو الديفو الموجود. ان شاء الله تفيدكم العمليه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ركبنا لها الترناتير اخر يعني لاباس، وما عادش فما حس، ما عادش فما حد شيء. الانترنتير اللي فكيناه منها نحطوا حاجه هنا باش ما عادش يدور لنبي وندوروه شدك عليه. شفتوا كي تدور البولي وحدها من غير ما تدور لوحدها. شفتوها معناتها هيك، هذيك يصير لها تو السكره بدها تدور وحدها، فهمتني؟ هي ما لازمش تدور وحدها، لازم تكون كيما هذه. شفتوها هذه؟ هذه لازم تكون كيما هذه، كوانسي عليه هاك تدور كلها. كان كوانسي ما عادش نجم ندورها. شفتوا؟ كان هي كوانسي هو يشد الوحده هنا، ما عادش نجم ندورها هنا. شفتوا؟ ارجع هنا عليه. شفت هذه الدور كلها تو كي يشد هو تقعد ديما تدور. هذيك المشكله وين؟ هذه خاطر فيها كاوتشو كي يعمل كيلومبرياج، وتحت منها امبرياج نورمال كي البارويه اللي مغطيه، وهذه كيف هذه خربت يعني فزت، ما عادش فيها يعني. وهذه مثلا ما زالت باهي، ما زالت جديده لاباس عليها، يعني تتغير. هي مش متغيرش يعني وحدها، لكن بما ان عندنا الترناتير اخر ركبنا الترناتير اخر، فهمتوها؟ تتغير يعني مش مشكله. هذه العمليه علاش الصوت الموجود وشنو الديفو الموجود. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. عندنا الكهرباء هذه، عندنا السيراميك هذه فيها حس نتاع حاجه كانها تلحي، فيها حاجه مكسره. تسمعوا فيه الحس، تسمعوا فيه مره يطلع بس هذه ونشوفوا في الكروات هذه كيف تتحرك، ماهيش ثابته. سير شويه عليه. فما حس نتاع مره يصير ومره نحن تو باش نفكوا الكروات ونثبتوا وين الحس هذا. سكت عليه. هذا نفك الكروات هيك، كروات نفكوها فيها طوندير، نجيبوا المفتاح وننزلوا عليه، ندزوه هكاك بالمفتاح ونجيب الكروات ما فيها شيء. ندزوا الطوندير الفوق بالمفتاح. مفتاح قداش هذاك هيك؟ 16. مفتاح 16
ونحو الكروة، ما فيها شيء، سهل الكروة نتاعها. من بعد باش ندوروا الحاجات اللي هم تابعين الكروة، ندوروهم قطعة قطعة ونشوفوا ساعة. خلينا نخدموا ساعة الكهرباء من غير كروة ونشوفوا الديفو تنحى ولا قاعد. خدم يا علي، خدم. هو الموتور صافي ما فيش يحس، الموتور صافي ما فيش يحس. معناتها الحس يا اما يكون الرولمون تاع كليماتيزور ولا الالترناتور ولا طوندور. بقى سكت عليه. تو باش ندوروا الرولمون تاع الكليماتيزور. دور الرولمون تاع الالترناتور لابس عليه. دور الرولمون تاع الطوندور. الرولمون تاع الطوندور لابس عليه. سي كيفين مالا الحس يكون في الالترناتور. دور الالترناتور. ايوا هاي طلعت البوليم تاع الانترناتور مكسره. فوالا شفتوا يتحرك فيها هيك الخلطه. تو لازم نفكوا الانترناتور لبرا ونثبتوا فيه. هذا يضيفوه فيهم ديما الرينو فيهم لان البولي الومنيوم وبلاستيك تتكسر. هاي تفك الانترناتور هيك. احنا طبعا بطبيعتها الكهرباء هذه اللافون تاعها من ناحيه تولي سهله العمليه في حل الانترناتور سهله. فما الكاش هذا، فما كاش هنا يتنحى، وفما الديت هذا نتاع التيربو يبدا مغطي على الانترناتور. فكوه هذا في حالة إذا كان أنت الكهرباء راكب لافون ما تنجمش تعمل الحاجات هذه. تحي كانت تجيب من فوق وتجيبها هكا على جنب باش تجيب الانترناتور نتاعك، لأن هكا هذه يعني بصفتها لافون فكيناه فرد مرة تكون العملية سهلة. فكوا الديت نتاع التيربو هذاك الفوقاني يولي الانترناتور قدامنا سهل. مع الصعب صعيب اللي هو المولد نتاع الانترناتور اللي هو الدينامو. يسموه دينامو مولد نتاع كهرباء يسموه. هو اللي يشارج البطارية، هو اللي يعبي البطارية بالكرة. فيه بونوم اللوطة. وكم كل شيء راكب بدها صعيبة شوية العملية، لازم شوية صعبة. خاطر فيه بناء من فوق وبناء من اللطة. هذه المرونة الفوقانية أحد نزلت الوطنية. مرونة على كفتة 16 نفكوه وخما فيش هذه نحو فيها شيء فيها جراف نحو فيها شيء سهل ونجبر أنت
لازم ندزوه بحاجة، نتقوى عليه بحاجة باش نجمو نخرجوه من المكان. ندزوه بحاجة كيكا يخرج بسهولة. بما ان لافون منحي ولا نجم نتكوهم سهل، ومن احسن يعني نحي لافون باش نجم نحي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.